فأما من طغى إن الجنة هي المأوى إنما أنت منذر من يخشاها. بسم الله الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو آج انشاءاللہ تعالی ہم لوگ سورۃ النازعات کا سبق نمبر 3 سیکھیں گے۔ تو سبق سیکھنے سے پہلے جو ہمارے چینل پہ نئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں، ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھا کریں۔ تو چلیے چلتے ہیں، سبق شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ متاعا لکم ولانعامکم، متاعا لکم ولانعامکم، وإذا جاءت الطامة الكبرى، فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى، يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى، وبرزت الجحيم لمن يرى، فأما من طغى، فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا، وآثر الحياة الدنيا، فإن الجحيم هي المأوى، فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها، فيما أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها، إلا عشية أو ضحاها. دوبارہ پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ متاعا لکم ولانعامکم، فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى، فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها،
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين